مرحبا للجميع. اليوم بدنا نعمل ال audio 16. في عندكم ال audio رقم 12 و13. و14 و15 هني نفسهم ال audio 10 و11. شو موجود فيهم؟ موجود فيهم هاي الصفحة Lausche dem Gespräch noch einmal، استمع للمحادثة مرة أخرى، de Elisabeth und Komma، إلى إليزابيث وكوما، شو عم يحكوا يعني. Nicht so alle Punkt dasselbe. De Elisabeth und Komma so nicht so alle Punkten dasselbe. جميع النقاط التي ليست متشابهة. Nennt، أذكر، هاي هون. استمع المحادثات مرة أخرى. De Elisabeth und Komma so nicht so alle Punkten dasselbe. ماذا يقولون؟ كل النقاط التي ليست متشابهة. أذكر، nennt، على الأقل اختلافين. هلأ sollen يقولون، nicht يعني nicht هي النفي. جميع النقاط Punkten، all Punkten. خلينا نترجم لكم هي بس، لا ما هيك، دقيقة شوي. كمان هاي عرفناها. لا تقول إليزابيث وكوما نفس الشيء من جميع النواحي. Sollen nicht، لا تقل نفس الشيء على الإطلاق. Punkten، سؤال Punkten، sollen كمان بنعرف ترجمتها في جميع النقاط. So alle Punkten dasselbe. So alle Punkten dasselbe. De Elisabeth und Komma sollen nicht، لا يقولون جميع النقاط المتشابهة، نفس الشيء. يعني هني ما بيتشابهوا بجميع النقاط اللي حكوها. هذا ال audio 12 و 13 النص تبعه ما موجود بآخر الكتاب يلي هو هون، تمام؟ موجود بس audio 10 و audio 11، فهني بدهم ايانا نستمع لل audio 10 و11، تمام؟ وبدنا نذكر جميع النقاط يلي ما قالوها، النقاط المختلفة يلي ما حكوها بين بعضهم، تمام؟ والترجمة الحرفية صعبة شوي. ال audio 14 و15، Lausche dem Gespräch noch einmal، استمع للمحادثة مرة أخرى، ضع علامة X، Kreuz، X يعني صليب، richtig عن و falsch. عند الصح بدك تحط إشارة، عند ال R بدك تحط إشارة صليب أو X، عند ال falsch بدك تحط F، عند ال falsch كمان بدك تحط إشارة Kreuz، oder keine Information عند ال KI، تمام؟ طيب هذا تمرين، بس اليوم بدنا نعمل ال audio 16 لأنه هون كلها تمارين، تمام؟ تمارين. Expressionen op Lëtzebuergesch، تعبير أو تعابير في اللغة اللوكسمبورغية، تمام؟ هذا النص audio 16 وهذا الحل تبعه هون، تمام؟ هاي المفردات تبعته. Op der Party holt mein Bruder sich beholt Schwan. تمام، راح صغر هاي، ما راح صغرها كتير، وراح خلي النص هون. حاول كبر النص شوي. والله إذا بحط النص على اليمين بيكون أفضل. تمام، خلي النص على اليمين هيك، وخلي المفردات على اليسار. هاي المفردات. طيب هو هذا التمرين، معلش تحملونا شوي. وين التمرين؟ التمرين وين راح؟ هذا التمرين، هذا التمرين هي المصطلحات هون، هذا الحل تبعه. المصطلحات هي انه غبي مثل شو؟ مثل شتخي. تمام. fleißig يعمل بجد، مثل الفيسيباي، فيسيباي مثل النحلة. سعيد مثل البسكوت. froh sie wie Küchelchen، leicht sie wie ein Plumm، انه خفيف مثل الريشة. Müde sie wie ein Hund، متعب مثل الكلب. Groß sie wie ein Spann، انه غاضب مثل العنكبوت. Rot sie wie ein Tomat، احمر مثل البندورة. Schaffe wie Pferd، يعمل مثل الحصان. Schlau sie wie Fuchs، schlau يمكن ذكي او ايه ذكي مثل الثعلب. Sich beholen wie Schwan او Schwein، يمكن ما بعرف، نسيت ترجمتها لهي. مثل الخنزير، انه وسخ مثل الخنزير، ما بعرف، هلا بنشوفها بالنص. Sich gleich wie ein Drops der andere، كمان ما بعرف، هلا بشوف ترجمتها. Stumm sie wie Fisch، فارغ او صامت مثل السمكة. Stur عنيد sie wie Bock، عنيد مثل البوك. عاد البوك هوني وينه؟ بصراحة ما بعرف، هلا بشوف ترجمتها بالمفردات. فهذا النص تمام، وحله هون. الحل موجود بموقع ال INL بال Lesung، تفوتوا على الوحدة الأولى بتلاقوه، طبعا أغلبيتنا صار بيعرف. تمام، فهذا الحل هون، وهذا النص عاملينه اخذينه من التمارين يلي موجودة فوق. هذا هو النص. تمام، مشان ما اخذ وقت كتير رح دغري ترجم المفردات ونشوف الحل. الحل هون بتلاقوه هون الحل بتلاقوه على الموقع، وهون رح فوت دغري بالترجمة. قبل الترجمة رح ادخل بالمفردات. Behuelen, behol. Behuelen, behol. Behuelen, behol. To behave، التصرف، انه تصرفه كان مثل الخنزير. هاي عند الاخ وقت عم يقول انه اخي تصرف بالحفلة مثل الخنزير. Schwein, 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 Schwein. Schwein هو الخنزير. Knaschteg, knaschteg, knaschteg. متسخ. Herno, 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 herno. لاحقا، later. Perd, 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 Perd. Perd هو الحصان. بصراحة ما لافظين ال R وال D بآخر كلمة لافظينها T. Perd حصان. Domm, domm, domm. Dumm هو الغبي. رح أعلي الصوت شوي. منين بيعلي الصوت؟ من هون. تمام. Stréi, Stréi, Stréi. Stréi هو شو هو ال Stréi؟ مارقة معي بس نسيان. تعال نشوف ترجمتها بالله. Stréi هو يا أصدقائي القشي، مزبوط، القشي. Stréi هي القشي. Dreck, Drecker. Dreck. Drecker. Dreck. Drecker. متسخ. Ewech. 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 Ewech ظرف، أنا بعرفه إنه معناه بعيد. إذا كان في خطأ يعني فيكم تتأكدوا من بعد، يعني ما بعرف، لأنه هون ما حاط لي الترجمة ewech. رح شوفها على جوجل إذا حاطة، بس أنا بعرف ewech بعيد، بعيدا. تمام، ewech بعيدا، adverb، ما حاطين ترجمة. Ewech بعيد. Verléift. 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 Verliebt in love، صفة، واقع في الحب. Fësch. Fësch. Fësch هي السمكة. Bleiwen. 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 Bliwwen. يبقى. Bleiwen يبقى. Wëllen. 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 Wëllen يريد. Kichelchen. Kichelcher. Kichelchen. Kichelcher. Kichelchen. Kichelcher. هو البسكوت. Zwilling. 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 Zwillingen. ال Zwilling هو التوأم، مزبوط، التوأم. Gleich. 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 Gleich، even, flat, equal، هو صفة. Gleich أنا بعرف إنه هي ربما gleich حتى شقة ما بتوقع. Gleich، شو معنى gleich؟ Gleich Kichelchen قلناها، بسكوت، Zwilling التوأم، gleich. Op gleichem Buedem, Rodowinsch, besser ewéi um Buffet. ما فهمت شي. Virum Gesetz sinn all de Mënsche gleich. كمان ما عرفنا. ايسيوا ايوفا جوفا equal متساوي هون. Gleich نشوف معناها بالنص. Drëps. Drëpsen. Drëps. Drëpsen. إسقاط، يقع، يسقط. Drëps إسقاط، drop. Außerdem. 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 Besides بجانب، بجانب. Außerdem. Raffinéieren. Raffinéiert. Raffinéieren. Raffinéiert. Raffinéieren، raffinéiert. شو هي؟ لصقل، to refine. نقح، كرر، جذب، هذب، جمل. Raffinéieren. Raffinéieren. Raffi. Raffinéiert. Raffinéieren, raffinéiert. Raffinéieren, raffinéiert. Raffinéieren, raffinéiert. Schlau. Schlau ذكي، clever. Schlau. هاي ذكي مثل الثعلب، ماكر، داهية. Fuchs هي الثعلب. Fuuss. Fuuss. Fiiss. Fläisseg. Fläisseg يعمل بجد. Fläisseg. Wiss, Wiss. Wiss هي Wisen. الحقل. Dänzerin. Dänzerinnen. Dänzerin. Dänzerinnen. شو معنى Dänzerin، Dänzerinnen؟ معناها راقصة. طيب، Dänzerin راقصة. Blumm. Plumm. Plumm. Plummen. أو هي اسم راقصة، مزبوط، اسم مؤنث. Plumm هو Plumm. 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 Plummen. Plumm هي الريشة. Stur. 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 Stur هو العنيد. Bock. Bock. Beck. هاي اللي ما عرفت ترجمتها. Bock. Bock. Beck. الماعز، الماعز. تمام. هلا بنرجع للنص، هذا هو النص. Op דער פּאַרטי האָט מײַן ברודער זיך באַהאַלטן ווי אַ שוואַן. שוואַן. في الحفلة أخي يتصرف مثل الخنزير. אַלעס פֿאַרקנאַשטש און עמיר האָט געשאַפֿט ווי אַ פּערד. كل شيء كان متوسخ أو فوضوي. بعد هنا بعد ذلك عملنا مثل الأحصنة. אַלעס פֿאַרקנאַשטש، كل شيء كان متسخ. هنا بعد ذلك עמיר האָט געשאַפֿט، عملنا ווי אַ פּערד، פּערד مثل الأحصنة. פֿאַר אַלעס פּראָפּער צו מאַכן، من פֿאַר אַלעס פּראָפּער צו מאַכן، من أجل جعل كل شيء نظيف. פֿאַר من أجل كل شيء جعله، أو من أجل كل شيء نظيف جعله، من أجل جعل كل شيء نظيف. אילו זינ איך מיד ווי אַן הונט. إلو الآن أنا متعب مثل الكلب. הונט، تمام، كلب. איך וואַר גרויס، أنا غاضب، ווי אַן שפּאַן، أنا غاضب أو كنت غاضب، איך וואַר بالماضي. איך זאָג דו ביסט דום ווי שטרוי. قلت أنت غبي مثل القش. דום غبي. في البلوم هي الريشي، والدم هو الغبي. البلوم هلا اجت معنا كمان. في المرة القادمة די נעקסטע קער מיש דו דײַנע דרעק זעלבסט אַ וואַש. خذ زبالتك، الله يعزكم، او انه مثل קער، די נעקסטע קער מיש דו דײַנע דרעק זעלבסט אַ וואַש. خذ القمامة الخاصة فيك إلى الخارج أو بعيدا. מײַן נאַכבאַר איז פֿאַרלייבט. جاري واقع في الحب. ווי הי זײַן נײַע פֿרײַנדין פֿאַר די ערשט געזען האָט, لما شاف صديقته للمرة الأولى. ווי عندما، هو بالماضي ווי. تمام؟ ווי הי، ווי اجى بعد الفاعل، الفعل بده يجي بآخر الجملة. געזען האָט، تمام؟ هذا الماضي ال passé composé، الماضي المركب، تمام؟ حط الفعل الرئيسي والفعل المساعد بآخر الجملة. ليش؟ لأنه استخدمنا في. في، في געזען האָט، ווי הי געזען האָט. إذا حطيت ווי הי געזען האָט، باقي الجملة هي זײַן נײַע פֿרײַנדין פֿאַר די ערשט. عندما رأى صديقته للمرة الأولى. صديقته الجديدة זײַן נײַע פֿרײַנדין פֿאַר די ערשט. تمام؟ معناتها هاي المفعول به هو محصور بين الفاعل والفعل. تمام؟ الفاعل هي يلي معناتها هو، والفعل هو געזען האָט بالماضي عندما رأى صديقته الجديدة. بما انه حطينا في بهاي الجملة، تمام، وانتهت الجملة بالفعل الرئيسي مع الفعل المساعد האָט، افتتحنا الجملة اللي بعدها بعد الفاصلة. איז הי רויט ווי אַן טאָמאַט גין. صار لون وجهه مثل، عفوا، صار هو أحمر مثل البندورة. איז הי، طبعا قلنا بعد ابتدأنا الجملة الثانية حطينا فاصلة لأنه بدأت الجملة الأولى بفي، حطينا فاصلة عند نهاية الجملة الأولى وابتدأنا الجملة الثانية بأس. איז הי فعل وفاعل، איז הי רויט هو أحمر، في كما حبة التومات גין. גין معناتها أصبح، بس شفتوا גין بآخر الجملة معناتها أصبح أو صار بالعامية، صار لون وجهه، أصبح، become بالإنجليزي. בײַ איר ערשטן ראַנדעוווּ וואַר הי אַזוי נערוועז, דאַט הי אַם אָנפֿאַנג שטום ווי אַ פֿיש געבליבן איז. تمام. هاي هي الجملة لعند النقطة. تمام. בײַ إلى جانب أو בײַ איר ערשטן ראַנדעוווּ، مع، בײַ مع موعده الأول كان هو، וואַר הי אַזוי נערוועז، كان هو جدا متوتر، דאַט הי אַם אָנפֿאַנג שטום، عندما، דאַט هي راجعة للرونديفو. تمام. dat heen أو كان متوتر في لدرجة أنه كان غبيا مثل السمكة، لكنه قال تريد رؤيته مرة أخرى. كان سعيدا مثل ملف تعريف الارتباط. الترجمة الحرفية غلط لأن هاي مصطلحات. dat عند ذلك أو بذلك الموعد heen am Ufank stom كان مو غبي، ال dom هي الغبي، stom كان صامتا مثل السمكة أو كان فارغا، إنه عقله فارغ مثل السمكة، وهي stom صامت مو فارغ. إنه هو بالبداية، ببداية الموعد bij erem eerste rendez-vous ware heen zo nerveus، كان متوتر بالموعد الأول لإله، تمام. وفي البداية كان صامت مثل السمكة، بقي صامت blijven als. حطينا dat بعد نهاية الجملة الأولى bij erem rendez-vous ware heen zo nerveus، هي ال bij اجت ببداية الجملة الأولى. erem eerste rendez-vous هذا كله الفاعل بموعده الأول. erem eerste rendez-vous مع موعده الأول ware، عفوا هذا المفعول به، هذا المفعول به، هذا المفعول به. bij erem eerste rendez-vous مع موعده الأول ware كان هو جدا متوتر، تمام. في ذلك الوقت، أو ترجموا dat مثل ما بدكم يعني، بس هي معناها جاي من ضمن الجملة يعني، dat ذلك فيك الترجمة خلال الموعد. dat heen كان هو في البداية صامت مثل السمكة وبقي، بقي بما انه حطينا dat فاصلة dat اجا الفعل الرئيسي والفعل المساعد باخر الجملة. بالمعنى بالمختصر بموعده الاول كان كتير متوتر، لهيك او بقي بالبداية صامت مثل السمكة. Mee wij had zoet had wilt heen erm gezien ware hie froh wij kichelchen. طيب لكن mee لكن wij had zoet عندما قالت هي wij عندما had zoet عندما هي قالت، لكن عندما هي قالت had wilt هي تريد أو تود، wilt تريد، wilt كمان أخذنا بالماضي. had wilt heen erm gezien. شوفوا هالجملة ما أحلاها. had هي، wilt بالماضي تريد، heen هو، erm gezien رؤيته مرة أخرى. هاي هي عبارة عن جملة mee لكن wij had zoet، لكن عندما قالت، لكن عندما قالت، لكن mee wij عندما had zoet هي قالت، had wilt هي تريد، heen هو رؤيته مرة أخرى. had wilt heen erm gezien، had heen had wilt heen erm gezien. عندما، لكن عندما هي قالت هي تريد رؤيته كان هو سعيد مثل البسكوت. تمام. ware hie froh wij e kichelchen، كان هو سعيد مثل البسكوت. تمام. De Lina en de Luna zijn einig zwilling zwilling. هذا التوأم كيف بيلفظوه؟ Zwilling. Zwilling. Zwillingen. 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 تمام. Zwillingen. De Lina en de Luna einig einig Zwillingen. Sie gleich gleich يمكن ربما ربما sich wij een trips dag andere andere außerdem في ذلك الوقت außerdem ما دقيقة شوي. Sie sie ganz raffiniert raffinen raffiniert ترجمناها للغافينيات. Ihre Babbe sieht immer so hinnen, Dir sidd schlau wie e Fuchs، لازم تكونوا انت ذكية مثل الثعلب. Mee an der School wier et och gutt. Wier بالمدرسة، wier سيكون. Wann dir fläisseg wie en Fiesbein wiert. سيكون، wiert، ستكون، سيكون، يعني فعل الكون بالماضي. بالضبط، سيكون وستكون، هاي ترجمتهم. ال war وال wiert ستكون، war كان، wiert هي من تصريف ال war يعني. تمام، ستكون. هون راح يكون عم يعمل بجد. Wann dir fläisseg، لما بتعملي بجد مثل النحلة ستكون، لما بتشتغلي مثل النحلة. طيب تمام. Fiesbein، Fiesbein، Fiesbein. لينا ولونا توأمان متطابقان. خلينا نترجم هذا النص لحاله، والله نترجمه ونشوف الجمل تبعيته كيف مركبة. أول شغلة خلينا هون عند التوأمان المتطابقان. إنهما sie gleichen sich wie ein Drops der anderen. لا هاي ما هيك. هما ربما يمكن gleich. Gleich شو معناتها؟ Sich wie ein Drops der anderen. Drops ترجمناها معناتها يسقط أو سقوط في المحيط، مثل إنه بيشبهوا بعض مثل نقطة بالمحيط. Außerdem sie sie ganz raffiniert، علاوة على ذلك فهي دقيقة للغاية. Ihr Pap sieht immer so hin، أبوهم بيقول لهم dir sidd schlau wie Fuchs، سعيدة مثل ذكية مثل الثعلب. Mee an der School wier et och gutt، لكن بالمدرسة سيكون من الجيد أيضا عندما تعملين بجد مثل النحلة. Fiesbein، تعال نترجم بالأول نشوف ال Fiesbein شو هي، ال Bein لحالها شو هي. يمكن ال Bein نحلة. ال Bein نحلة، Fiesbein حقلة النحل، نحلة الحقل، نحلة الحقل. بس هاي gleich ما عم بعرف شو ترجمتها. Gleich ما عم بعرف شو ترجمتها، شو ترجمتها؟ Gleich، gleichen، to look like، يبدو، تبدو. هذا فعل يا أصدقائي، هذا فعل، يبدو، تبدو. تعال نشوف هلأ بالجملة. Sie gleichen هي تبدو، sich wie ein Drops der، Drops قلنا شو؟ Gleich قلنا Drops يسقط، و der، D A R، article the، أيوة the أو that أو which، تمام، مثل المحيطات. بتوقع بلشنا نعرف شو المعنى. Another، others، another، others، مثل الآخرين. هلأ sie gleich تبدو، to look like، sich wie ein Drops، أنها تسقط مثل الآخرين. Anderer، anderen، anderer، دقيقة شوي. Anderer. Anderer، anderer. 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 وهاي كيف تلفظ؟ Der. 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 تمام، der. شو قلنا؟ Sie gleichen sich wie ein Drops der anderer. Sie gleich sich wie ein Drops. Drops كمان تلفظ هيك. Drops. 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 Dropsen. Dropsen. Drops. Dropsen. Sie gleich هما يبدوان. Sie gleich sich، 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 يعني gleich يبدوان مع sich فعل انعكاسي، هذا ما sich. gleich، gleich. لا، هي فعل هاي gleich. دقيقة شوي. gleich، gleichen هي الفعل، تمام. Gleichen. Gleichen. Geglich. Geglich. Gleichen. Geglich. Gleichen. Geglich. To look like. هما يبدوان أو هم يبدون مثل wéi en Drëps der anere. يبدوان مثل سقوط الآخرين. Außerdem، علاوة على ذلك، أنا بعرف außerdem في ذلك الوقت. تعال نترجم außerdem. Außerdem، außerdem، beside، إلى جانب ذلك، إلى جانب ذلك. Sie si ganz raffiniert. Raffiniert ترجمتها هون موجودة. Raffiniert وينها هاي؟ Drëps gleich، gleich آخرتها en هي الفعل gleichen، يبدوان. Raffinéieren. Raffinéieren. Raffinéiert. Raffinéieren، raffinéiert. صفى، جمل، هذب، نقى، شذب. طيب، شو ترجمتها بالنص؟ Außerdem إلى جانب ذلك، sie si ganz raffiniert، هما، خلينا مثل جوجل، دقيقان للغاية أو جميلان للغاية. يعني ترجمتها لك، ما بعرف كيف بدها تصير بالنص. Raffinéieren، raffinéiert. صقل، كرر، جذب، هذب، جمل. هما مجملتان يعني دقيقتان. Außerdem إلى جانب ذلك، sie si ganz raffiniert. Sie si ganz raffiniert. بصراحة هاي الترجمة اللي لقيتها، يعني ما لقيت ترجمة تانية. يقول والدهما دائما: Di gesäis schlau wéi e Fuuss. أنت ذكي مثل الثعلب. Mee لكن an der Schoul wier et och gutt، لكن أيضا في المدرسة سيكون من الجيد عندما أنت تعملين بجد مثل نحلة الحقل. نحلة الحقل، تمام. فهذا هو، راح أعيده على السريع. De Lina an de Luna sinn eeneg Zwillingen. لينا ولونا توأمان حقيقيان. Se gläiche sich wéi en Drëps deer aneren. يبدوان to look like، gleich، gleichen، gleichen، يبدوان مثل Drëps يعني سقوط، deer، deer قلناها ذا أو ذات، مثل الآخرين. Außerdem إلى جانب ذلك، sie si ganz raffiniert. Raffiniert شفنا ترجمتها هي هلا هون دقيقة للغاية بالمفردات، انه مجملتين او مجذبتين. Hire Papp seet، قال ابوهما او يقول ابوهما دائما، بيقول لهم لإلهم: Di gesäis schlau wéi e Fuuss، انت ذكية مثل الثعلب. Mee an der Schoul wier et och gutt، لكن في المدرسة سيكون أيضا من الأجمل أو من الجيد عندما أنت، wann Dir fläisseg أحيانا، fläisseg رب أحيانا، عندما أنت أحيانا wéi ene Fiess bei مثل حلق نحلة الحقل أن تكونين أو تكونين. De Clara ass de Dänzerin vu Beruff. كلارا راقصة كمهنة، من حيث المهنة. Hatt weet guer net vill. Hatt weet ولا weet؟ Weet، لأنه ال e قبل ال i، لو ال i قبل ال e تنقرا weet، بس هاي weet، ويمكن هي الماضي من ال wissen. تعالوا نشوف ال weet تصريف أي فعل. Weet adjective ما محطوطة. Wein، to wait. طيب تعال نشوف ترجمتها بالنص. ܓܘܐ ܢܝܬ ܦܝܠ، لا تزن الكثير. لا، بما انه hat لازم يكون هون فعل. het weit ܓܘܐ ܢܝܬ ܓܘܬ، het weit ܓܘܐ ܢܝܬ ܦܝܠ. يا اما لا تزن الكثير، يا اما حسب ترجمة weit، بس الوزن هو Gewicht. Gewicht، الوزن Gewicht. ال Gedicht هي القصيدة، وال Gesicht هي الوجه. إذا كانت بمعنى فعل فهي هي الفعل هذا. To weight، to weight ليك و Weien. Weien. Gewiehen. Gewiehen. Weien. Gewiehen. عفوا، شو قلنا؟ Gesicht، Gewicht، Gewicht. Gewicht هو الوزن، Gewicht وزن. أما weien يزن، يعني الفعل، هو الفعل. تمام، معناتها weien. Het weit ܓܘܐ ܢܝܬ ܦܝܠ، هي لا تزن الكثير. قلنا weit غير ال Gesicht، لا، لا، غير ال Gewicht. Gewicht هو الوزن. Weit هي لا تزن الكثير. Het is licht هي خفيفة. ليش هيك هذا عم يطلع كل هالقد إشعارات؟ طيب، het weit ܓܘܐ ܢܝܬ ܦܝܠ هي لا تزن الكثير. Het is licht wie een pluim هي خفيفة مثل الريشة. Pluim ريشي ولا قشي؟ ال pluim ال Streu القشة. ال Streu هي القشة. دقيقة لأشوف لكم. Wies، dansen، pluim، pluim، pluim شو قلنا ترجمتها؟ ال pluim الريشة، pluim ريشة. ال Streu، ال Streu مرقت معي هلا، ما Streu Pferd حصان، dumm غبي. Streu هي القشة قلنا. خليني بس شوف ال Streu شو هي. قشة، مزبوط. Pluim ريشي، Streu قشي. طيب هذا النص. كلارا راقصة كمهنة. Het weit ܓܘܐ ܢܝܬ ܦܝܠ لا تزن الكثير. Het is licht wie een pluim هي خفيفة مثل الريشة. Maar het hoedt een dikke kop، رأس ثخين، رأس سميك. ايوه. Maar het hoedt een dikke kop، عندها راس سميك، راس ثخين. Kan heel stoer، وهي عنيدة أحيانا، ويمكن أن تكون عنيدة أحيانا. Kan heel stoer عنيدة. Wie bokken zijn. Bokken zijn قلنا البوك الماعز. تمام. طيب تمام اخواتي، هون ال maar لكن. تمام. Het hoedt een dikke kop، لكن het hoedt بعد لكن الفاعل تيجي جملة عادية. Het hoedt een dikke kop، لكن لديها رأس سميك. وهي الأ kan heel stoer يمكن أحيانا عنيدة مثل الماعز أن تكون. بما أنه حط الفعل المساعد هون، تمام، ويمكن حط الفعل، عفوا حط فعل مساعد، ايه هو فعل الكون هون، مزبوط مزبوط، لأنه فعل الكون هو قصده عم بيقول ويمكن أحيانا أن تكون عنيدة مثل الماعز، فيمكن هو هذا الفعل، والفعل الكون بآخر الجملة الفعل الرئيسي، ويمكن أن تكون عنيدة مثل الماعز. تمام، كون هيك خلصنا ال audio رقم 16. هذا ال audio رقم 16 بتلاقوه بالكتاب. وين بالكتاب بتلاقوه؟ لا ما هو هون، بتلاقوه بهاد، كأني ضيعت الصفحة. ليكو بتلاقوه بالكتاب صفحة 19 بكتاب ال B1. طبعا هون ما محلول، الحل بتلاقوه بال Lösungen بموقع الإيميل. بتمنى. أتمنى التوفيق للجميع، ونراكم في الدرس القادم.